أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أن لي ولد يمسسني بشر. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. قا- قال كذلك ال- قال كذلك ال- قال كذلك الله يخلق ما يشاء. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إذا قضى أمرا أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إذ قضى أمرا فإنما إذا يقول له. إذ قضى إذا أم قضى إذا قضى أمرا إذا قضى فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. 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 कैसा आवाज नहीं आ रही। आवाज़ अच्छा नहीं आ रही। आपकी आवाज नहीं आ रही। तब आवाज़ आ रही है आपको?
अब आ रही है? जी अब आ रही है। ठीक है, पढ़े। ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. ورسولا ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآيات من ربكم. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. ورسولا ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. أني أخلق لكم من الطين كهي كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. في كه- فيكون كه- طيرا بإذن كهيئة فأ- الطير. فأي كهيئة الطير كهيئة كهي- الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى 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 بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. و- وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في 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 بيوتكم. في بيوت
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين إن في ذلك لآية لكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين إن إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآيات من ربكم أني قد جئتكم بآية من ربكم أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه أني أخلق لكم من الطين كهي كهي كهيئة كهيئة الطير كهيئة الطير فأنفخ فأن كهيئة فأنفخ الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله
كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. فأبرئ فأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. فأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. والأبرص وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص أبرص والأبرص والأبرص وأحيي الموتى وأحيي الموتى بإذن الله. وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. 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 إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.